اسمي ندى ناظر. بنتي غالية لحين عمرها 15 سنة. شخصناها بالتوحد لما كان عمرها 3 سنين. بس بالضبط على السنة ونص بدأنا، يعني فعلاً غالية بدأت يعني تطفيها، يعني بدأت تنزوي كده لوحدها. أول ما اكتشفت إنه بنتي غالية ممكن يكون عندها توحد، شعرت بإحباط، بخوف، بتوتر، يعني كأنه عارف واحد كان عنده شمعة وانطفت. أو يعني أنا مرة فرحت إنه هم بنتين، إنه حيكونوا أخوات وبينهم 1.5 سنة حيكونوا زي التوأم، بس في واحدة ما حتطلع زي الثانية للأسف. فيعني كان غصة ممكن تقول. أنا I struggled وأنا تعبت وأحبطت ويعني وكرهت العالم كله. ما أبغى الأمهات التانيين يمروا بنفس دي المرحلة. الإحباط هذا حاولت إنه أعكسه، حاولت أحول المحنة إلى منحة. فأنشأت يعني بالضبط في ذاك اليوم كلمت كل صحباتي قلت لهم أنا هعمل مجموعة دعم للأمهات اللي عندهم أطفال عندهم توحد، بليز ابتدوا ساعدوني، طلعوا لي لوجو، طلعوا لي اسم للمجموعة، كيف ممكن نبتدي. وفعلا بدأنا يعني يمكن بحوالي 30 أم، وبدأت المجموعة من 4 سنين، وما شاء الله دحين عندي 200 أم في المجموعة.